ما يمكنش انها مثلا تقتل شاب في ديك البنية الرياضيه، وخاص تعرف كيفاش ولدي مقتول. انا اللي شفت ديك الصورة، وديك الصورة باقا محفورة في الوجدان ديالي الى يوم القيامه، ما عمري ننساها، ديال مجرمين محترفين مسددين بواحد الدقة وبواحد القوة ما نقولكش. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. بقى تنقولها ونعاودها، ماشي هي المجرمة الحقيقيه، هناك من ساعدها. ونتمنى ولنا كامل الرجاء فيما بقي في أطوار القضية أن تبان الحق والحقيقة، ولا شيء غير الحق والحقيقة. حنا بغينا على الحقيقة تبان. لا، وقعت لنا أول مرة غنعرفها، وتا ولدي ما عندوش بيه علاقة، وجاو حتى في المحاضر الأصدقاء ديالو أنهم ما تيعرفوهاش، وماشي نشيطة حتى هي على السوشيال ميديا. وكذلك هي اعترفت بأنها أول مرة غتجي عنده، هي من les fans ديالو. واش؟